إحنا كنا رايحين في طريقنا نصور الحلقة، وفجأة اتصل علي واحد من عملاء المخابرات العثمانية في فريق الإنتاج وقال لي الحقي، وش في يا بعيد؟ قال الملك صحى من النوم وقرر يغير طقم السباحة، أقصد طقم مجلس الشورى. إيه وبعدين ولا قبلين كذا حب يعمل مزاج بس مع الغترة الجديدة. أمر ملكي. الرقم ألف تقسيم 146. يتكون مجلس الشورى من معالي الشيخ الدكتور عبد الله بن محمد بن إبراهيم آل الشيخ رئيسا، والأعضاء التالية أسماؤهم لمدة 4 سنوات هجرية. تعيينات جديدة. أبو محمد قرر يعمل تغييرات في مجلس الشورى وهيئة كبار العلماء والمحكمة العليا. خلونا ناخذهم واحدة واحدة. 149 الأستاذ يزيد بن محمد بن عبد الله التويجري. 150 معالي الدكتور يوسف بن طراد بن يوسف السعدون. 150. وش هذول ال 150؟ هذول أعضاء مجلس الشورى الجدد. 150 واحد عينهم الملك عبد الله، على رأسهم عبد الله بن إبراهيم آل الشيخ. هذول بالمناسبة ما عندهم شغل وعمل، لأنه صلاحياتهم استشارية أصلا، وما ممكن يتخذون أي قرار إلا بعد رأي الملك، يعني شغلهم يصفقوا لأبو محمد. طبعا احنا ما ننسى انه المرأة في السعودية لها مكانة الصدارة دوما. من بين ال 150 عضو في مجلس الشورى كان هناك 30 امرأة تم تعيينهم، وهذا انما يدل على حرص المملكة على حقوق النساء اللي ننافس فيها حتى امريكا مثل ما تعرفون. لكن خلونا نشوف كيف تناول اعلامنا هذه الخطوة. ولا يعني ذلك إقالة أو إعفاء وزير هو سيء أو لم يعني يعطي الجهد الكامل في عمله، ولكن التجديد والتطوير هذا أمر محبب للنفس. دقيقة وقف. هذه تطبيلات تعيينات 2016، جيبوا لنا تطبيلات هذا الموسم. أنا شخصيا أتفائل دائما حينما أسمع بأوامر ملكية فيها تجديد للدماء. الحضور النسائي أصبح الآن حوالي 20% من تشكيل مجلس الشورى، وهذا يعادل تقريبا ما هو عليه في الكونغرس الأمريكي، حوالي 23% في 2018، ومقاربة أيضا بكثير من البرلمانات الدولية. تعتبر المملكة العربية السعودية من أكثر الدول تمكينا للمرأة السعودية. من أكثر الدول تمكينا للمرأة السعودية. شوف، أنا فاهمة أنك تسترزق بالتطبيل وهذا من حقك، بس استخفاف العقول أيضا لحد يا أخي يرحم عقولنا شوية. وأنا متفقة معاك صح، مجلس الشورى السعودي يشبه الكونغرس الأمريكي، هو بس في فرق صغير. هناك الكونغرس ينتخب الشعب والشعب يقيل فيه الرئيس، وعندنا الملك يعين المجلس كله بنفسه ويقيله إذا ما عجبه الفطور الصبح. مجلس الشورى يعني رحم الله يعني خلى مجلس الشورى يعني وسيلة تكريم. أنا أعتبره مثل يعني أي وسيلة تكريم أخرى للمتقاعدين. طيب نجي لهيئة كبار العلماء. مفتي المملكة الشيخ عبد العزيز آل الشيخ رئيس الهيئة، ومعهم 20 آخرين. تغيير عادي. هي الهيئة أصلا تزور الختم الديني على فجور العائلة الحاكمة. طيب اللي بعده، لحظة، منو هذا اللي في القائمة؟ أبيد في هذا المعسكر بالغاز والحرق أكثر من 1,000,000 يهودي لأنهم فقط يهود. صار واضح الآن شغلك الجديد. الانبطاح المقبل أمام إسرائيل يتطلب وجودك، وإحنا نعرفك سباق بتلبية نداء الوطن ما شاء الله. العبث اللي يسموه أوامر ملكية ما لها لا فائدة ولا غرض ولا قيمة، والسبب ببساطة هو أن كل هذه المراكز مثل مؤسسات الدولة خرق بالية تنفذ سياسة الملك. حتى المحكمة العليا اللي يعين فيها الملك سلمان خالد الحيدان، واللي مهمتها مراجعة الأحكام الصادرة من ولي الأمر لضمان تطابقها مع أحكام الشريعة، ونعرف كلنا إنها مجرد فزاعة لا تقدم ولا تؤخر. المناصب هذه كلها مو أكثر من جوائز وعربون شراء الذمم، ومن أجل استمرار الجوقة بالتصفيق والتطبيل لسياسة عجوز وابنه المدلل يمشون أهم بلد في العالم الإسلامي على مزاجه وعلى هواه.
مع دعوات الحكومة لمقاطعة المنتجات التركية اللي طلع لنا فيها عجلان العجلان، تداول الذباب فيديو لرئيس بلدية هاتاي التركية وهو يترجى الملك سلمان أن يرفع المقاطعة لأن التجارة توقفت عندهم. طبعا تويتر امتلأ بتعليقات العزة والكرامة والسعودية العظمى وسلمان العزم والحزم وإلى آخر هذا البطيخ. أنا نفسي شكيت بالموضوع بس قلت أروح أتأكد، وبما أني عميلة عثمانية وجاسوسة تعمل بارت تايم في مخابرات موزمبيق ما كان صعب علينا نجيب الفيديو ونترجمه. Hatay'daki iş insanlarımız, ihracatçılarımız hükümetimizden bu konuda bir bilgi bekliyorlar. Bu Suudi Arabistan'a ihracat konusundaki engellerin önünü açılmasını bekliyorlar. Şu anda bu 32 bin kişi gerçekten mağdur. Tabii ki Hatay'ın hem yükü son yıllarda arttı. Özellikle 500 bin üzerinde Suriyeli insan bizimle birlikte burada yaşıyor. الفيديو مثل ما شفتوا لا في رجاء ولا شيء، هو كان يشرح الحالة الاقتصادية والمتحدث رئيس بلدية محافظة هاتاي جنوب تركيا لوتفو زافاش، أي أن ما يمثل الحكومة أصلا، رئيس بلدية يعني وهو من الحزب الجمهوري المعارض. بالمناسبة ومثل ما شفنا الرجل يقول أنتم بخطوتكم هذه تضرون حتى السوريين الذين يتواجد منهم 500,000 لاجئ. طبعا هو يتحدث يظن أن الحكومة عندنا من أهل النخوة والمروءة اللي يوصف فيها العرب، بس ما يدري أن اللي يحكمون عندنا صهاينة مو عرب. على أي حال موضوع مقاطعة المنتجات التركية اللي صار ترند في تويتر يخلينا نطرح عدة أسئلة. أولا، ما هي مصلحتنا نحن كسعوديين في عداء تركيا من الأصل؟ ليش إحنا داخلين في حرب معهم؟ تركيا دولة كانت حليفة لنا وكانت العلاقات طيبة ما بيننا. حجم الاستثمارات التركية داخل المملكة 660 مليون دولار. هذه الاستثمارات يربح منها ناس ويعمل فيها ناس وترفع جزء من العبء عن الحكومة في تشغيل العاطلين. أنت الآن تجي بقرار غبي تدفع هؤلاء دفعا للرحيل. ثانيا، هناك أكثر من 3500 سعودي يمتلكون عقارات في تركيا. هؤلاء الآن لازم يسافرون تركيا حتى يصفون أملاكهم إرضاء لوجهك الطيب. ثالثا وهو الأهم، بعيدا عن الذباب، الشعب السعودي ذكي وفاهمين أنه الأمارات تريد أن تصدر نفاياتها اللي تسمى منتجات للمملكة، لكن ما كان مستغرب ظهور هاشتاج قاطعوا منتجات جبل علي الإماراتية. الوسم هذا جاء بسبب رداءات المنتجات القادمة منه وخوف المواطنين أن يكون جسر للمنتجات الإيرانية، خاصة وأن الإمارات هي ثاني بلد من حيث حجم التبادل التجاري مع إيران بواقع 13.5 مليار دولار. وبسبب خوف المواطنين أن تدخل المنتجات الإسرائيلية عن طريقه بعد التطبيع الإماراتي الإسرائيلي. أخيرا، نصيحتي لإخواني السعوديين، فكر بنفسك أولا، لا تغرك شعارات الوطنية. الوطن بالدرجة الأولى أنت. علاقاتنا مع تركيا لازم تحددها مصالح السعودية وليست مصالح أبو ظبي ودبي. وقبل أن أودعكم أهديكم هذا الفيديو نموذج صغير يحكي الجودة العالية لمنتجات جبل علي، ونشوفكم على خير. شوفوا شلقوا بالكيس، شوفوا شلقوا بالكيس، شوفوني يا شباب، شوفون